السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي قناة لطيفة أمريتاج، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو اللي هو فلوق في البحر. كيف ما كتعرفوا في هذا الصيف وهذا خرجنا نغيروا جو مع العائلة، وانا حبيت قلت علاش لا ما نشاركش معكم كيفاش دوزت داك النهار انا والعائله ديالي. كنتمنى من الله ان لا فيديو يعجبكم، ولا عجبكم لا فيديو ما تنسونيش بلي لايك، واللي مازال ما اشتركش في القناه يشترك، ومرحبا باي واحد انضم لعائله لطيفه أمريتاج. السلام عليكم.